والله غاية. شوقي خويا، واش نقول لك؟ باش تحشم على روحك، راني خايف على المصير تاعك راح يكون كيما خاوتك. شكون خاوتي؟ والله يا شوقي، واش نقول لك، اخرتها واعرة شوقي، والله يا شوقي، parce que راك تكبر، الانسان يكبر. نكبروا في طاعة راني الله. تزير عليك ان شاء الله. ان شاء الله. وعلى بالك باللي من تضيق عليك ما حتلقى حتى واحد. فهمت يا سي شوقي؟ انا نقول لك بالك دوك راهي تبان لك شعلت لك الشمعة ولا ou pas، mais plus tard شوقي تندم. يوم لا ينفع والله. الندم. راني نقول لك انايا انا pour conseil برك، parce que كاين تلتين: يا تموت مغدور في اوروبا يا يبيعوك. شحال واعرة الغدره. يعني نقول لك يبيعوك ويسلموك طبق من ذهب، ونفكرك يا سي شوقي. ما عرف شحال نسوى. ما تتفاصل، ما تهمش، المهم يسلموك طبق من ذهب. قال لك رايحين يديروا لي يبدلوني مع صنصال. والله parce que انت يا انا نشوف فيك شوقي عندك ذيك l'avance، عندك ذيك، انا نشوفك مغرر به يعني. مغرر والله. بهم. والله يا شوقي توب لله عز وجل. لعبوها بيا، الله غالب، واش راح ندير؟ واختك ما تسب في بلادك وتشتم في ولاد بلادك، وهذه ما تخدملكش، parce que لا سبيت ولاد بلادك راك سبيت اهلك، يعني انت راك جزائري، يعني سبيت اهلك. هو مثلا كي نشوف جزائري قاعد يتهجم على واحد مسكين من مالي يسب فيه، لازمني نقول له يعطيك الصحة انت les hommes. شوف شوقي، شوف ما تستغلش الوضع تاع مالي وهذيك الانسانية وتلعبوها لنا قانونيين وانتوما ما تحبوش الحقران ونعرفوكم. خويا شوقي، فهمتني؟ انت شوقي لو كان حكمت غير maire، لو كان ديت bagage غير تاع maire تاع APC ولا communale 2000 ولا je sais pas تاع جيجل مي جيجل، على بالك اللحم تاكلوا الناس تا. انا ما حكمت والو وسرقت خمس بقرات. اه على بالي عندك قضية تاع عندك سرقه بالتعدد. سمعت بها. على بالي ب l'histoire تاع جارك ولا je sais pas، وراك هارب، راه عندك par défaut، عندك حكم غيابي. مسكين. par défaut. مسكين، وعنده على بالك عنده ست ولاد مسكين. non، هذيك في سن هذيك، je pense درتها كان في عمرك واحد ال 29 30. اه حسرة. هكذا، قضية قديمة شوية. toute façon ما تهمش، احنا ما ندخلوش في امور شخصية، احنا رانا نحاسبوك على واش راك دير دوكا. ما يهمنيش انايا عندك مشكل مع واحد ولا مع جارك ولا هذيك عندك كاين دولة تحاسبك، فهمتني يا شوقي؟ صحيح. انا اللي جيت انا طلعت، شوف انا ما سبك، انا ما طلعت ما نشتم ما والو. انا شوف انا عندي بشرى، وبالك تتفكر هذا الاسم واللي طلع معك. ان شاء الله. اه bientôt غادي تندم، هذا واش نقول لك شوقي. قداه بقى ليه هكاك؟ bientôt. Parce que عندي واحد les affaires حاب نفريهم برك ومن بعد. انا نقول لك انايا parce que كاين انت ما تقدرش تفوت الناس اللي سارقين لك، parce que كون ما لحقتش ليك انت مثلا بالشيتا والشكامه وكاع، كون لحقت كون راهي غير عند الوالا هذوك، فهمتني؟ انا يبان لي النهاية تاعي تكون مش مليحة، انا tellement الشيء اللي درته فيهم. انا شوف انا طلعت هنايا باش ننصحك، بالك تعاود تولي لعقلك. ما تهدروا في عقلكم. مازال باب التوبة مفتوح كما قال فخامة الرئيس. Bien sûr, bien sûr، انت راك جزائري وتعرف بلادنا كيفاش دايره. احنا بلادنا تتسامح مع الناس اللي فيهم الخير واللي عندهم نية التوبة et cetera et cetera، sauf اللي عندهم قضايا تاع اللي ما يتسامحش معاهم القانون، هذيك c'est autre chose. ما درت والو انا، ماشي حاجة كبيره، يعني يبان لي مازال ممكن الواحد يرجع للطريق. دوك انت تعرف، انت على بالك واش داير ton avis، فهمتني؟ ان شاء الله خويا، شكرا لك خويا على الوعود تاعك. OK. ولا كان شكراً. تقدر في الخاص تقول لي برك شحال بقى لي الوقت، parce que عندي صراحة الامور لازمني نريقلهم قبل ما لا والله ما كنطول خويا، اقسم بالله ما كنطول، jamais قلتها لواحد. بالك ما نكذبش عليك، انا بني ضميري قلت لك والله غير ايامك معدودة يا خويا شوقي. الله يبارك فيك. باين عندك ضمير خويا، الله يعطيك الصحه. وشوف واسمعني اسمعني، باش تامن باللي جاتك ضربه واعره، الناس اللي راح يلحقوا، الناس اللي راح ياذوك، الناس اللي راح ياذوك ما عندهمش، ما عندهم، شوف، ما عندهم مشكلة تاع يهبط للبلاد يولي البلاد. هذو راهم جايين ياذوك ويروحوا. يخلصوا معاي ويعاودوا يرجعوا للجزائر. الرصاص ياكلك، الرصاص ياكلك يا سي شوقي. بالرصاص. الرصاص ياكلك، voilà. وين في اقعد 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 اقعد، قول لي وين. De toute façon ايامك معدودة، تخلصها غالية. ان شاء الله. OK. شكرا لك. اخونا طوب صراحة يقول لي ايامك معدودة بصح محترم. انا يعني عجبني واحد قال لي هبطوا، non non، انا الرصاص ايامك معدودة بصح محترم. شوف لنا تراش الحساب، ما شكيتش هذا ما شكيتش يكون هنا، زعما يكون هنا، non باش نديرو له، لا نديرو له كذا وكذا. Privé، ايه، لا حول ولا قوة الا بالله.